السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2. في لا فيديو اللي فات درنا ليكزيرسيس 1، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله الا بقينا على الحال غادي ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3. نرجعوا دابا ليكزيرسيس 2. دونك نمشيو اذا في ليكزيرسيس 2. شنو قالوا لنا اون يوتيليزون لو نومبر ديريفي باستعمال العدد المشتق كالكولي لي ليميت suivante. دونك نبداو بلا ليميت الاولانيه. في لا ليميت الاولانيه دونك كالكولون هاد لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع لا راسين كوب ولا تخوازيام تاع اكس بلس 8 موان 2 سور شنو سور اكس. دونك بغينا نكالكيليو هاد لا ليميت اون يوتيليزون لو نومبر ديريفي. يلا تبعوا معايا فقط، تبعوا. الا فهمتوا هاد الاولى غادي تفهموا داكشي كامل الاخر. نفس الميثود كتعاود مزيان. دونك اون بوز غادي نوضع واحد لا فونكسيون اف، غنوضع اف دو اكس هي الراسين تخوازيام تاع اكس بلس 8. مزيان. شنو هي لونسومبل ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف؟ هاد اف راه مديفينيا خص هادشي يكون بوزيتيف، معنى اخر خص تكون اكس بلس 8 بوزيتيف، معنى اخر خص تكون اكس سوبيريور ايكال ا موان 8 او ايكال. دونك لونسومبل ديفينيسيون تاع هاد لا فونكسيون اف هي من موان 8 جوسكا بلس لانفيني. هاد الانترفال هذا مزيان. ردوا البال عافاكم واحد القضيه. دابا هاد اكس بلس 8 داكشي اللي وسط الراسين فوقاش غيكون ايكالا 0؟ فوقاش غتكون اكس بلس 8 ايكالا 0 ملي تكون اكس ايكالا موان 8. هاد لا فونكسيون كاع لي فونكسيون الراسين كاري الى الراسين انياب ما كيكونوش ديريفابل ملي يكون داكشي اللي داخل ايكالا 0. نعاود، لا فونكسيون راسين انياب راسين كاري تروازيام كاتريام وهي غاديه، هادوك كاملين ما كيكونوش ديريفابل في لي زيكس تيلكو هادشي اللي داخل ايكالا 0. علاش؟ لان لا فونكسيون غاسين انيام ني با ديريفابل في الزيرو. دونك هادي ما غتكونش ديريفابل ملي يكون داكشي اللي داخل ايكالا 0. فوقاش داكشي اللي داخل غيكون ايكالا 0؟ ملي شنو؟ ملي يكون اكس ايكالا موان 8. دونك هاد لا فونكسيون راها مديفينيا في موان 8 ولكن ني با ديريفابل في موان 8. اي قلنا اف مالها اي ديريفابل سور شنو غنسميه واخا بلا ما نسميه ديريفابل في موان 8 بلس لانفيني. ردوا البال موان 8 راها خرجتها. علاش هادشي؟ لان لا فونكسيون غاسين انيام ما مديفينياش في الزيرو. لا اودي ني با هي راه مديفينيا في الزيرو ولكن ني با ديريفابل في الزيرو. دونك هادي ما غتكونش ديريفابل في موان 8. داكشي علاش خرجتها. مزيان. دونك سوا واحد الاكس ابارتي لهاد لانترفال هذا من موان 8 بلس لانفيني. قلنا شنو؟ قلنا اف بريم دو اكس. شنو هي اف بريم دو اكس؟ شنو هي لا ديريفي تاع هادي؟ دونك لا ديريفي تاع هاد لا فونكسيون نعاود نكتبها ماشي مشكل. هادي بغينا نديرو لا ديريفي هي كنمشيو لداكشي اللي داخل كنديرو ليه لا ديريفي. انا نذكركم بالخاصيه عندي هنا هاي هي لا ديريفي د لا فونكسيون غاسين انيام. اذا كنمشيو لداكشي اللي داخل كنديرو ليه لا ديريفي. على شنو؟ على ان شنو هي انا عندي هي 3 في هذه الحاله، هي 3 فوا شنو؟ فوا داك الراسين تخوازيام تاع اكس بلس 8 هادشي كامل على بويسونس 3 موان زال اللي هي 2. دونك نرجعو للتمرين عندنا. مزيان. اشنو لا ديريفي تاع اكس هي 1 ولا ديريفي تاع وات هي 0. غتبقى لنا هي 3 راسين تخوازيام تاع اكس بلس 8 لو 2 او كار. هاد لو كار زعما تاع هاد الراسين تخوازيام او كار. مزيان.
كي دايره لا فونكسيون اف هي راه ديريفابل على هاد لانترفال، ديريفابل على هاد لانترفال، كي داير زيرو زيرو راه ابارتي لهاد لانترفال، زيرو راه كاين في هاد لانترفال. دونك شنو قلنا؟ اف مالها اي ديريفابل اون زيرو. عندنا لا فونكسيون هادي راها ديريفابل على من موالي حتى بلس انفيني، و زيرو راه كاينه لداخل، دونك غتكون ديريفابل في الزيرو. اشنا هي الديفينيسيون تاع ديريفابل في الزيرو؟ دونك هي لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع اف دو اكس موان اف تاع زيرو على اكس موان زيرو غتكون كتساوي هي اف بريم تاع زيرو. فين امبلي هي لا ليميت كون اكس طون فير زيرو. اشنا هي اف دو اكس؟ غنبدا نعوض. شتي ملي غنعوض هادشي غادي نطيح هادي، داكشي علاش خديت لا فونكسيون هي هادي موا اشنا هي اف تاع زيرو. تبعوا معايا، غنمشي لاكس غنعوضها بزيرو. زيرو بلس 8 هي 8، الراسين تخوازيام تاع 8 راه هي 2، دونك هي موان 2. ها انا لقيت هادشي لو تو على اكس موان زيرو اللي هي اكس اتيكال شنو؟ غتمشي لاف بريم. داكشي علاش مشيت حددت لا فونكسيون ديريفي، غتمشي فين ما لقينا. اذا هنايا شنو هي اف بريم تاع زيرو؟ واخا نمشي نعوض هنا نيت، هي 1 على 3 الراسين تخوازيام تاع 0 بلس 8 اللي هي 8، هادشي كامل او كار. دونك هاد لا ليميت هادي كون اكس طون فير زيرو، هاد لا ليميت هادي اللي بغينا نكالكوليو. يلا حسبوا معايا هادشي. الراسين تخوازيام تاع 8 هي 2 او كاري هي 4، 3 فوا 4 هي 12. دونك هاد لا ليميت هي هادي. دونك حنا كالكولينا شنو استعملنا لو نومبر ديريفي في الزيرو. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا ليميت هادي. نمشي لا ليميت 2 بنفس الميثود. بغينا نحددو لا ليميت كون اكس طون فير 5 تاع اكس على بيسونس 4 موان هاد العجب على اكس موان 5. بغينا نحددو هاد لا ليميت هادي اون اوتيليزون لو نومبر ديريفي. نعطيكم اش غادي ندير. اون بوز غنوضع اف دو اكس هي اكس على بيسونس 4. هادي لونسومبل ديفينيسيون تاعها هي ار او ديريفابل على ار. علاش؟ لانها فونكسيون بولينوميال. on a f est une fonction donc elle est dérivable شنو sur r كامله. عندنا الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون هي ار سو واحد الاكس ابارتين ار. اشنو هي الديريفي تاع لا فونكسيون؟ هي 4 اكس على بيسونس 3. مزيان. كي داير لا فونكسيون ديريفابل في ار كامله، ديريفابل على ار كامله، دونك اون بارتيكولي غتكون ديريفابل في الصفر. قلنا اف اش كيعني هادشي؟ كيعني بان لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع اف دو اكس، لا سمحوا لي عافاكم، هنا ماشي ديريفابل في الصفر. شوف اش بغيت نكالكولي لا ليميت في 5، دونك ديريفابل في 5. سمحوا لي عافاكم، راه مشيت مع لا كيسيون الاولانيه. ديريفابل في 5 تاع اف دو اكس موان اف تاع 5 على اكس موان 5. شحال كتساوي هاد لا ليميت؟ دونك الا كانت ديريفابل هادشي غيكون كيساوي اف بريم تاع 5 لو نومبر ديريفي دو 5 بار لا فونكسيون اف هي اف بريم دو 5. ها منين غتجيب جا منها راك حسبتي اف بريم.
دونك هاد الشيء امبليكا شنو؟ بان لا ليميت كون اكس طون فير 5 شنو هي اف دو اكس؟ اف دو اكس هي اكس على بيسونس 4. مزيان غنمشي لهنايا غادي نكالكولي اف تاع 5 حيت هنا عندي اف تاع 5. شنو هي اف تاع 5؟ هي شحال؟ هي 4 فوا شنو؟ فوا 5 على بيسونس 3. شتي ملي غتحسبها هادي غادي تلقى 625. كلشي على اكس موان 5. وشحال كيساوي هادشي؟ كيساوي اف بريم تاع 5. وشنو هي اف بريم تاع 5؟ كتحسب هنا سمحوا لي عافاكم هنا راه درت اف بريم تاع 5. اسمحوا لي عافاكم. اف تاع 5 شحال كتساوي؟ هي 5 على بيسونس 4. ملي غنحسبوا 5 على بيسونس 4 غادي نلقاو 625. مزيان وشحال كيساوي هادشي؟ كيساوي اف بريم تاع 5. هذه اف بريم تاع 5 هي 4 فوا شحال؟ فوا 5 على بيسونس 3. دونك لا ليميت كون اكس طون فير 5 تاع اكس على بيسونس 4 موان 625 على اكس موان 5 يتيكال شحال؟ داك العجب الصعيب باش نسميتو غنديرو هي 4 شحال اللي بعدا نتي 4 مضروبة في 5 على بيسونس 3 هي 500. دونك احنا حسبنا لا ليميت اللي مطلوبة. مزيان ندوزو لا ليميت الثالثة. نتمنى تكونوا فهمتوا دابا لا ميثود. لا ليميت كون اكس طون فير بي سور 6 تاع شنو؟ تاع كوز دو اكس موان بي موان راسين 3 سور 2 لو تو على اكس موان بي سور 6. دوكا شنو هي لا فونكسيون اللي ناخذ في المثال؟ باغ اكزومبل هي cos x. Donc on pose f de x هي cos de x. قلنا f مالها راها ديريفابل على r كاملة. La fonction cos ou la fonction sinus sont dérivables sur r et dérivables sur r. Donc pour tout x appartenant à r عندنا f prime دو اكس هي كوس بريم دو اكس. شنو هي لا ديريفي تاع كوس؟ تاع الكوس هي موان سينوس. مزيان شنو غندير دابا؟ صافي غنمشيو لا ليميت. كي دايره قلنا لا فونكسيون كوس. هاد لا فونكسيون كوس كي دايره؟ هاد لا فونكسيون ديريفابل سور ار كامله. ديريفابل على ار كامله. اون بارتيكولي غادي تكون ديريفابل على هاد بي سور 6. دونك قلنا اف مالها ديريفابل اون بي سور 6. علاش ديريفابل على بي سور 6؟ لان لا فونكسيون كوس اللي هي اف ديريفابل على ار كامله. اش كيعني هادشي؟ بار ديفينيسيون تاع لا ديريفابيليتي هادشي كيعني بان لا ليميت quand x tend vers pi sur 6 تاع f du x moins l'image تاع pi sur 6 par la fonction f على x moins pi sur 6 est égal à f prime تاع pi sur 6. مزيان la limite quand x tend vers pi sur 6 شنو لا فونكسيون؟ واش لا فونكسيون اف هي الكوس. وشنو هي الكوس؟ هنا غندير موان اف تاع بي سور 6 من اخر الكوس تاع بي سور 6. الكوس تاع بي سور 6 هي شحال؟ هي الراسين تاع 3 سور 2 لو تو على اكس موان بي سور 6. هادشي شحال كيساوي؟ اشنو هي اف بريم؟ غنمشي هنا غندير اف بريم تاع شنو؟ تاع بي سور 6 هي شحال؟ هي موان سينوس تاع بي سور 6. فين ما لقيتي اكس عوضها بي سور 6. دونك عطاتنا هي موان سينوس بي سور 6. دونك هاد لا ليميت هادي
هي موان. شنو هي السينوس تاع بي سور 6؟ هي شحال؟ واخا بي سور 4 كاينه هنا. حاولوا هادشي ما يبدا تحاولوا تعقلوا ليها. ان دومي. دونك بغينا حنا السينوس تاع بي سور 6 هي ان دومي، هي موان زان دومي. دونك هذه هي لا ليميت. علاش كنقلبوا؟ حاولوا هاد لي فالور غادي تعقلوا عليهم عافاكم. هنا الكوس تاع بي هنا هذا تاع الكوس، وهذا لاكس سينوس. هنا ان دومي راسين دو 2 سور 2 راسين 3 سور 2 غادي وكنتزاد ان دومي راسين 2 سور 2 راسين 3 سور 2. بيان سور هادي راه ماشي النص، هادي غير شي ما ابروكسيماتيف. ندوزو دابا لا ليميت 4. Déterminons la limite quand x tend vers 0 تاع شنو؟ تاع 1 plus x à la puissance 10 moins 1 على x. دوك في نظركم اش غندير؟ غادي نمشي ناخد هذه هي لا فونكسيون. علاش غناخد هذه هي لا فونكسيون؟ لان ملي غندير ليماج تاع 0 غادي نلقاه هي على puissance 10 اللي هي 1. دوك غناخد اف دو x هي شنو؟ هي 1 plus x لو تو لا puissance 10. عندنا هادي راه فونكسيون بولينوميال. عندنا بولينوم على بيسونس هنا على بيسونس ان نومبر ناتوريل اللي هو 10 غادي تبقى ان بولينوم. دونك اون اف ايتان بولينوم. الوغ شنو؟ الوغ اف اي ديريفابل سور ار. اون بارتيكولي غادي تكون ديريفابل سور زيرو. دونك اول دابري بعدا غنحددو لو نومبر نحددو لا فونكسيون ديريبي. علاش؟ لان غنحتاجها في لو نومبر ديريبي. سوا واحد الاكس ابارتينا ار، عندنا اف بريم دو اكس. عندي هنايا كتكتب على شكل اف على بيسونس ان. اف على بيسونس ان لا ما نستعملش اف، نستعمل جي. جي على بيسونس ان لا ديريفي تاع هادي هي ان فوا جي بريم فوا جي على بيسونس ان موان 1. مازال دوك غنمشي غنهبط داك الان اللي هي دابا عندي الان هي 10 فوا شنو؟ فوا لا ديريفي تاع 1 بلس اكس هذه هي جي فوا جي اللي هي 1 بلس اكس على بيسونس 10 موان 1 اللي هي 9. شنو هي لا ديريفي تاع 1 هي 0 ولا ديريفي تاع اكس هي 1. دوك هادشي كامل يعطينا 1. 10 فوا 1 هي 10 فوا 1 على بيسونس اكس بيسونس 9. هنا لا ديريفي تاع 1 بلس اكس هذه غتكون هي علاش؟ لان لا ديريفي تاع اكس هي ولا ديريفي تاع 1 هي 0 و 1 بلس 0 راه هي 1. دونك شي حاجه في ملتيبليك شي حاجه في 1 هي ديك الحاجه. مزيان يلا عقلوا معايا هادشي ولا ناخذوا ورقه جديده. مزيان كي دايره لا فونكسيون اف ديريفابل على ار كامله. دونك اون بارتيكولي غتكون ديريفابل في الزيرو. قلنا اف اي ديريفابل اون زيرو. الور لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع اف دو اكس مو اف دو زيرو سور اكس موان زيرو. ها شنو هي هادي هو لو نومبر ديريفي تيغالا اف بريم دو زيرو. الور لا ليميت كون اكس طون فير زيرو شنو هي اف دو اكس؟ اف دو اكس هي 1 بلس اكس على بيسونس 10. مزيان موان اف تاع زيرو. هنا الا جينا كالكوليو اف تاع زيرو غتعطينا هي 1 بلس زيرو اللي هي 1 غتعطينا 1 على بيسونس 10 اللي هي 1. شتي حنا لقينا هادشي اللي كاين هنا لو تو على
اكس موان زيرو. اكس موان زيرو راه هي اكس. هادشي شحال ايتيكال هادشي؟ ايتيكال اف بريم دو زيرو. غتمشي لهنا فين ما لقيتي اكس عوضها بزيرو في اف بريم. في اف بريم دونك هي 10 فوا شنو؟ فوا 1 بلس 0 على بيسونس 10 على بيسونس 9. الوغ نحيدو صافي مبقيناش محتاجين داكشي. لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع 1 بلس اكس على بيسونس 10 موان 1 على اكس تيكالا. يلا حسبوا معايا 1 بلس 0 اللي هي 1 على بيسونس 9 هي 1 فوا 10 هي 10. دونك لا ليميت تيكالا 10. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. غنمشي معكم دابا لا ليميت 5. الهدف تاع لا ليميت 5 هو كالكولون ولا ديتيرمينون لا ليميت كون اكس طون فير 6 تاع الراسين كاري تاع اكس بلس 3 موان الراسين تخوازيام ولا كوب تاع 4 اكس بلس 3 لو تو على اكس موان 3. شوفوا معايا شنو غندير هنا. غنمشي ناخد داكشي كامل اللي في النوميناتور هو اف دو اكس. اون بوز اف دو اكس ايكال الراسين تاع اكس بلس 3 موان الراسين هنا راسين كاري وهنا راسين تخوازيام تاع شنو؟ تاع 4 اكس بلس 3. قلنا دي دو اف هي لي زيكس من ار تيلكو خص يكون اكس بلس 3 بوزيتيف وشنو اخر وخص يكون 4 اكس بلس 3 حتى هو بوزيتيف. معنى اخر خص يكون اكس سوبيريور ا موان 3 وخص يكون اكس سوبيريور ا موان 3 سور 4. هنا كاينه موان لانفيني هنا كاينه بلس لانفيني تقريبا هنا كاينه موان 3 وموان 3 سير 4 كاينه تقريبا هنا. اذا خص يكون اكس هنا. اذا خص يكون اكس خص يكون سوبيريور ا موان 3 سور 4 اي ماشي او اي. هادشي كامل غيعطينا اكس ابارتينا تيكو. ردوا معايا البال راه الا كان اكس سوبيريور ا موان 3 سور 4 راه غادي يكون سوبيريور ا موان 3. دونك هاد الشرط هذا راه ضمنيا كاين هنا. دونك تيلكو اكس سوبيريور ا موان 3 سور 4. علاش حيدت هاد الشرط؟ لان الا كان اكس سوبيريور ا موان 3 سور 4 راه غادي يكون سوبيريور ا موان 3. دونك هاد الشرط هذا راه كاين هنا. دونك غنحيدو. دونك دي دو اف هي شنو؟ هي لانترفال موان 3 سور 4 و الزيرو راه باقي هنا ولا 6 ولا شي حاجه. نديرو 6 هذا راه بوزيتيف وهذا نيجاتيف. دونك 6 راه كاين في هذا الانترفال هذا بلس لانفين. مزيان. ردوا معايا البال هادشي فوقاش يتيكال زيرو. شوفوا معايا هادي فين ديريفابل هادي. دابا نجيو على ان ايتيديو لا ديريفابيليتي تاع اف على دي دو اف. ردوا معايا البال هنا هذا غيكون ستريكتومون بوزيتيف. هنايا فين كاين المشكل؟ قلت لكم في الراسين انيام. ردوا البال الراسين انيام راه ني با ديريفابل اون زيرو. معنى اخر هذا الراسين تخوازيام ما غتكونش ديريفابل فين؟ ملي يكون 4 اكس بلس 3 يقال 0. فين هاد 4 اكس بلس 3 يقال 0؟ 4 اكس بلس 3 يقال 0 فوقاش؟ ملي يكون اكس يقال موان 3 سور 4. ردوا البال راني با ديريفابل. هاد لا فونكسيون هادي ما غاديش تكون ديريفابل. هي راه مديفينيا راه درت هنا داخله. علاش؟ لان او يقال راه مديفينيا في موان 3 سور 4 ولكن ما غاديش تكون ديريفابل ملي يكون داكشي اللي وسط الراسين يقال 0. هي راه مديفينيا في الزيرو ولكن لا فونكسيون اون جينيرال لا فونكسيون راسين انيام ني با هي راه مديفينيا في الزيرو ولكن ني با ديريفابل اون زيرو. دونك ما غاديش تكون ديريفابل سور 3 سور 4. اون اف مالها اي ديريفابل فين سور هاد لانترفال هذا. غادي نحيد منو ديك موان 3 سور 4. مزيان. دونك سوا واحد الاكس واحد الوقيته غادي نستعمل لو نومبر ديريفي. دونك غنحدد لا فونكسيون ديريفي سوا اكس ابارتي لهاد لانترفال موان 3 سور 4 بلس لانفين.
دونك خديت هنا واحد ليليمون هنايا، قلنا شنو؟ قلنا اف بريم دو اكس. يلا ها هي لا فونكسيون هي هادي، يلا هي لا ديريفي تاع هادي ولا لا ديريفي تاع شنو؟ لا ديريفي تاع هادي هي اكس بلس 3 بريم على شنو؟ على 2 الراسين كاري تاع اكس بلس 3 موا شنو هي لا ديريفي تاع هادي؟ هي لا ديريفي تاع داكشي اللي لداخل على شنو؟ على 3 الراسين خوازيام تاع شنو؟ تاع 4 اكس بلس 3. ردوا البال شنو كنديرو هنا؟ راه كنديرو 3 موان 2 3 موان 1 اللي هي 2. هنا راه درنا 2 موان 1 عطاتنا واحد ما كتبناهاش مزيان. لا ديريفي تاع اكس بلس 3 هي 1 على 2 الراسين. هنا ما درنا والو، ما درنا لا ديريفي لا والو. لا ديريفي تاع هادي هي 4، لا ديريفي تاع 3 هي 0 ولا ديريفي تاع 4 اكس هي 4. خولمو ها هي على داكشي الاخر غيبقى كيما هو. علاش؟ لان ما درنا والو. 4 اكس بلس 3 هادشي كامل وكار، ماشي كامل غير هادشي. هاديك اوكار راه ما داخلاش ل 3، هاد اوكار غير تاع الراسين تخوازيام. مزيان نحبسو هنايا بلا ما نوحدو المقام ديال الهضره. قلنا اف كي دايره اف، تبعوا معايا فيكم كي دايره لا فونكسيون اف هي ديريفابل على هاد لانترفال كامل، هاد لانترفال اوفير. وكي دايره 6، علاش 6؟ لان هنا عطاوني لا ليميت في 6. 6 راه كاينه في داك لانترفال، 6 راه كاينه في هاد لانترفال هذا. اذا بويسكو اف هي ديريفابل على هاد لانترفال اوفير و6 راه لداخل، دونك راه غتكون ديريفابل في 6. دونك الو قلنا اف مالها اي ديريفابل اون 6. اش كيعني هادشي؟ بان لا ليميت كون اكس طون فير 6 تاع اف دو اكس موان اف تاع 6 على اكس موان 6 غتكون ايتيكالا اف بريم دو 6. اف بريم لا نومبر ديريفي. غنمشي نعوض اف دو اكس. اف دو اكس ها هي مزيان. شوفوا معايا غنمشي نكالكولي، حيت هنا عندي موان اف تاع 6 موان اف تاع 6 غادي نمشي نكالكولي اف تاع 6. يلا 6 بلس 3 هي 9 الراسين كاري تاع 9 هي 3 موان راسين تخوازيام 4 فوا 6 هي 24. 24 بلس 3 4 بلس وشنا هي واخا موان هاد 3 ها هي موان الراسين تاعها اشنا هي 27 هي شنو؟ هي 3 لا بيسونس 3 غتختزل هادي غتبقى ليا 3 موان 3 اللي هي 0. دونك اف تاع 6 هي 0. دونك هنا بلا ما دير موان 0 دونك غيخرج لك داكشي نيت علاش كنقلبو. معنى اخر ملي كتاخذ لا فونكسيون هي هادي كامله، ملي كتاخذ لا فونكسيون ملي كتجي تكالكولي لي مارشا هاد ال اللي عندك هنا كتلقاه هي 0. دونك كترجع لديك لا ليميت نيت موان 0 بلا ما دير 0. اف تاع 6 هي 0 دونك بلا ما ندير 0 واخا ها هي 0 على اكس موان 6 ايتيكال شنو؟ اف بريم دو 6. الوغ شنو؟ لا ليميت تكون اكس طون فير 6 تاع شنو؟ تاع الراسين كاري موان راسين كوب تاع 4 اكس بلس 3 موان 0 بلا ما ديرها على اكس موان 6 ايتيكال. شنو غندير دابا؟ غنمشي لهنايا وفين ما لقيت 6 غنعوضها. يلاه سبيو معايا فيكم. عطاتينا 1 على 2 انا 6 هنا عندي اف بريم داكشي علاش كنمشي نعوض في اف بريم. 6 بلس 3 هي 9 ها هي 9 موان 4 على 3 شحال عطاتينا هادشي؟ راه حسبناه قبيله هي الراسين تخوازيام تاع 27 هادشي كامل اوكار. دونك تعطيني هنا الراسين كاري تاع 9 هي 3 تعطينا هي 1 سور 6 2 فوا 3 عطينا 3. اشنا هي الراسين تخوازيام تاع 27 هي 3 و 3 او كاري هي 9. يمكن هنا توحد المقام يمكن تخليها بحال هكا. دونك هنا خصني نعاود نكتب هادشي عاود كتب هادشي هنا
الوغ شنو لا ليميت تكون اكس طون فير 6 يمكن هذا تهز على حسابها وتحسبها شي شحال كيساوي. مزيان دابا غنمشيو لا ليميت 6. سمحوا لي كنطون نجيب واحد الورقه هنايا. قالوا لنا ديتيرمينيو ديك لا ليميت تما غندير هنا اون بوز غنبوزي بان اف دو اكس هي شنو هي اكس بلس سينوس او كاري تاع بي. علاش؟ لان ملي بغينا نكالكوليو تما سميتو بغينا نكالكوليو لا ليميت في بي هنايا ملي غندير اف تاع بي غتعطيني هي ديك بي اللي كاينه اللي مكتوبه تما موان بي. دونك يمكن تاخذ اف دو اكس هي داكشي كامل غدير هنا موان بي غير ملي غدير هنا موان بي غتلقى ليماج تاع بي هي زيرو. دونك شوف انت اش غتختار. الا بغيتي تاخذ هذه هي اف دو اكس غتخرج لك بان ليماج تاع بي هي بي. خديتي داكشي كامل اللي في النوميناتور هو اف دو اكس غتخرج لك ليماج تاع بي هي زيرو. نمشيو نخدموا بهذه كامله. دونك اشنو كي دايره لا فونكسيون سينوس ديريفابل كي دايره هذه بولينوم وهذه كونستانت هادشي كامل ديريفابل. دونك اون اف ديريفابل سور ار. ما بغيتش نكتب هنا نقول لكم هذه راه بولينوم دونك ديريفابل او سينوس او كاري سينوس ديريفابل دونك سينوس او كاري غتبقى ديريفابل وهذه كونستانت غتكون ديريفابل دونك هاد لاصوم كامل غادي يكون ديريفابل. نيشان اون اف يدير لان الهدف تاعي ماشي نمونطري بان اف راه ديريفابل. الهدف تاعي هو نكالكولي لي ليميت. دونك اون اف ديريفابل سور ار سو واحد الاكس ابارتين ار. واحد الوقيته غادي نحتاج الاف بريم دونك غادي نحسب هنا اف بريم دو اكس يتقال لا ديريفي تاع اكس هي 1. مزيان هاد السينوس راه كتكتب على شكل جي او كاري. دونك شنو لي ديريفي تاع هادي هي 2 جي بريم فوا جي على بويسونس 2 بلو موان زان اللي هي 1 اللي هي جي من اخر هي 2 جي بريم جي. مزيان اي دونك هي 2 شنو هي لا ديريفي تاع السينوس هي 2 اشنو سينوس بريم تاع بي فوا شنو فوا سينوس هنا غتولي على بويسونس 1 دو اكس ولا هنا دو بي بلاتي نسيت بدا عندي تما سينوس او كاري تاع اكس هي شنو هي سينوس دو اكس صافي. اشنو لا ديريفي تاع هادي غنهبطو الاس اللي هي 2 فوا داكشي اللي داخل غنديرو ليه لا ديريفي فوا شنو فوا سينوس اكس على بويسونس 2 موان زان اللي هي 1. يلا نمشي نكمل هنا. دونك لا ديريفي تاع اكس هي 1 لا ديريفي هنايا غندير لا ديريفي هنايا لا ديريفي. دونك لا ديريفي تاع هادي راه هي 2 سينوس بريم دو اكس فوا شنو فوا سينوس دو اكس ولا ديريفي تاع موان بي هذا راه هادي راه كونستونت دونك لا ديريفي تاعها هي زيرو. اشنو لا ديريفي تاع السينوس لا ديريفي تاع السينوس هي الكوس فوا سينوس دو اكس. دونك هذه هي اف بريم دو اكس بور توت اكس ابارتين ار. مزيان كي داير لا فونكسيون هاد لا فونكسيون هادي راه ديريفابل على ار كامله حنا فين باغيين نكالكوليو لا ليميت باغيين نكالكوليوها في بي. دونك اون
اف اي ديريفابل اون بي. علاش غتكون ديريفابل في بي؟ لانها ديريفابل على ار كامله، وهاد بي راه ابارتيني ار. الوغ شنو؟ الوغ لا ليميت كون اكس تونفير بي تاع اف دو اكس موان اف دو بي على اكس موان بي غتكون كتساوي هي اف بريم دو بي. الوغ شنو؟ دونك لا ليميت كون اكس تونفير بي، شنو هي اف دو اكس؟ هي هاد، هي اكس بلس سينوس او كاري تاع اكس موان بي. غندير موان ليماج تاع بي هي موان زيرو، لو تو على اكس موان بي. هادشي تيكال شنو؟ تيكال اف بريم دو بي. دونك لا ليميت كون اكس تونفير بي تاع شنو؟ تاع اكس بلس سينوس او كاري دو اكس موان بي موان زيرو بلا ما تكتبها سور اكس موان بي ايكالا اشنو هي اف بريم تاع بي. دونك غنمشي هنا فيما لقيت اكس غنعوضها في بي. اف بريم دو بي، اف بريم دو اكس غنمشي فيما لقيت هنا اكس غنعوضها في بي، فيما لقيت هنا اكس غنعوضها هنا في بي. دونك هنا هي 1 بلس 2 كوس بي سينوس بي. مزيان. دونك لا ليميت كون اكس تونفير بي تاع هاد العجب كامل اللي كاين هنايا موان بي على اكس موان بي تيكال. مزيان. هادي هي 1 بلس شنو هو الكوس تاع بي؟ هادي هي بي كاين هنا. شنو هو الكوس تاع بي؟ هو موان زان. كوس بي غتمشي للدائره غتقلب على بي هي هادي وغتسقط على محور تاع الكوس. هادي هاد البوان هادي على السيركل راه هي بي، وملي غتسقطها على لاكس غتلقى هي موان زان. مزيان. سينوس تاع بي هادي هي بي، بغيت السينوس دونك غنسقط على لاكس تاع السينوس. شحال هذا كيمثل بالنسبه لاكس تاع السينوس؟ هي زيرو. دونك تعطينا هنا جوج فوا موان زان فوا زيرو اللي هي زيرو اللي هي 1. دونك لا ليميت شحال كتساوي؟ داك العجب كامل كيساوي 1. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. ندوزو لا ليميت 7. هادي شويه مقطعه ممكن. لا ليميت 7 تبعوا معايا في لا ليميت 7. هادي فيها واحد القلب شويه في داك المقام. دونك هنايا اون بوز غنوضع اف دو اكس. يقدر تاخذ داكشي كامل اللي في النوميناتور تاخذو هو اف دو اكس. انا ما غاديش ناخذ، غادي ناخذ غير ديك 4 كوس كاري. هي 4 كوس كاري دو اكس. هنايا ملي غندير ليماج تاع بي سور 3 غادي نلقى راه هي 1. داكشي علاش ما كاينه موانزه. مزيان. علاش هنا غتعطينا هنايا اشنا هي الكوس تاع بي سور 3 هي 1 سور 2 و 1 سور 2 او كاري هي 1 سور 4. وغتختار 4 مع 4 وغتبقى ليا 1. دونك اون اف ردو لا فونكسيون كوس راه ديريفابل على ار كامله. دونك لا فونكسيون اف كامله غتكون ديريفابل على ار كامله. اي ديريفابل لا فونكسيون اف غتكون ديريفابل على ار كامله. soit x appartient à R. On a شنو؟ On a f prime du x égale à شنو؟ هي 4 cos au carré du x prime. هاد اللي قال جيت لهنا. هنا ملي تكون الفا جي لا ديريفي تاع هادي شنو هي الفا جي بريم. الالفا ما كيتقاش الا كانت جداء. دونك الالفا هو فوا شنو؟ فوا جي بريم. شنو هي جي بريم عندي في هذه الحاله؟ هي كوس او كاري. معنى اخر هي الكوس دو اكس او كاري. هادشي كامل غنديرو ليه بريم جي بريم. مزيان. اشنو هي لا ديريفي تاع كوس او كاري؟ هادي راه كتكتب على شكل جي على بيسونس ان. لا ديريفي تاع هادي هي ان جي بريم فوا جي على بيسونس ان موان زان. دونك عندي ان هي 2. دونك هذيك 2 غتهبط ها هي فوا غنمشي لا فونكسيون هذيك اللي فيها على بويسونس 2 غندير ليها لا ديريفي هي كوس بريم. غنمشي للكوس وغندير ليها لا ديريفي هي بريم فوا شنو؟ فوا كوس اللي هي جي على بويسونس شحال؟ ان موان زان 2 موان زان اللي هي 1. 2 موان زان هي 1 على بويسونس 1 بلا ما تكتبها.
دونك 4 فوا 2 هي 8. مزيان 8. اشنا هي كوس بريم؟ كوس بريم هي موان سينوس، ها هي الموان ها هي السينوس. كوز دو اكس ها هي موان، دونك لا ديري اف بريم هي موان 8 سينوس فوا كوس. مزيان قلنا اف. شوفوا معايا لا فونكسيون اف راها ديريفابل على ار كامله، ديريفابل على ار كامله، و بي سور 3 راه كاينه في ار، دونك غادي تكون ديريفابل سور اون بي سور 3. قلنا اف اي ديريفابل اون بي سور 3. اش كيعني هادشي؟ دابري لا ديفينيسيون تاع لا ديريفابيليتي اون ان بوين تاع اف دو اكس موان ليماج تاع بي سور 3 سور تاع شنو؟ تاع اكس على شحال غتكون كيتيكال هادي؟ شحال غتكون انتقال هادي؟ غتكون هي اف بريم تاع شنو؟ تاع بي سور 3. مزيان. معنى اخر لا ليميت كون اكس تنفير بي سور 3، تبعوا معايا غنمشي نعوض. هي 4 هي 4 شنو هي اف دو اكس؟ هي 4 كوس او كاري دو اكس موان اف تاع بي سور 3 هي 1 على شنو؟ على اكس موان بي سور 3. مزيان. غنجي هنايا وغنمشي نكالكولي اف بريم تاع بي سور 3. اف بريم تاع بي سور 3 هي شنو؟ هي موان 8 سينوس تاع بي سور 3 فوا كوس تاع بي سور 3. مزيان. شوفوا الا عقلتو معايا فهادشي. محتاج السينوس بي سور 3. السينوس تاع بي سور 3 هي 3 سور 2، دونك هي موان 8 فوا الراسين تاع 3 سور 2 فوا الكوس تاع بي سور 3. الكوس تاع بي سور 3 هي 1 دومي. دونك شحال يعطينا هادشي؟ شحال يعطينا؟ دونك هنا تعطينا 2 فوا 2 اللي هي 4. 2 فوا 2 هي 4. 8 سور 4 هي الموان، ها هي 2 فوا 2 هي 4. 8 سور 4 هي 2، وغتبقى لنا الراسين تاع 3 فوا 1 اللي هي راسين تاع 3. دونك هذه هي. دونك انا نكمل هنايا. دونك لا ليميت كون اكس تنفير بي سور 3 تاع 4 كوس دو اكس موان زان على شنو؟ على اكس موان بي سور 3. شحال كتساوي هادي؟ كتساوي موان 2 بي سور 3. ردوا معايا البال، راه ما قالوش ليا تما، ردوا معايا لا كيستيون، ما قالوش ليا اكس، ما قالوش لي اكس موان بي سور 3. شوف شنو غندير. الوغ لا ليميت كون اكس تنفير بي سور 3 تاع شنو؟ تاع 4 كوس او كاري تاع اكس موان زان على شنو؟ على 3 اكس. صافي. شحال غتساوي هادي؟ نساو هادشي بي سور 3 تاع 4 كوس كاري دو اكس موان زان. اش غادي هنا؟ غادي نفاكتوريزي ب 3. غادي نفاكتوريزي ب 3. عطاتنا 3 فاكتور تاع اكس موان بي سور 3 يتيكال شنو؟ هنا هاد 3 غادي واخا غنمشي عارف شويه تفهم. هذيك 3 غادي نعمل بها هي لي هادشي، غتبقى لنا هي هاد 3 هادي غادي نخرجها عملت بها هي كوس كاري دو اكس موان زان. شحال غيبقى لنا؟ اكس موان بي سور 3. هاد 1 سور 3 ها هي فوا، وهاد لا ليميت هادي راه هي هادي، معنى اخر فوا موان 2 راسين تاع 3. معنى اخر شحال غتكون لا ليميت؟ انا موان 2 ها هي هادي موان 2، الراسين تاع 3 راه الراسين تاع 3 هي 1 سور 3، 1 سور راسين تاع 3. دونك هذه هي لا ليميت. دونك لا ليميت هي موان 2 على راسين تاع 3. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. ندوزو دابا لا ليميت 8. دونك في لا ليميت 8 بغينا نكالكوليو هاد لا ليميت هادي كون اكس تنفير موان بي سور 4 تاع شنو؟ تاع 2 كوس اكس
moins racine de 2 le tout على tangente de x plus 1. دونك اش غادي ندير؟ غادي نمشيو نوضع داكشي اللي كاين في النوميناتور في الداخل. غنوضع هذه اف دو اكس وهذه جي دو اكس اون بوز. اف دو اكس هي 2 كوس اكس مزيان، ونقدر نوضع جي دو اكس هي طونجونت دو اكس مزيان. هنا اش كتلاحظوا؟ بان ملي غندير ليماج تاع موان بي سور 4 موان بي سور 4 شحال شنو هي الكوس تاع موان بي سور 4؟ الكوس تاع موان بي سور 4 هي الراسيون دو 2 سور 2 وغتختزل ديك 2 تبقى لنا الراسيون دو 2. هنايا طونجونت تاع موان بي سور 4 جي تاع موان بي سور 4 طونجونت تاعها هي موان زان هي موان زان. معنى اخر ديك لي ليميت هادي واخا نمشي نحدد اف بريم دو اكس. ردوا البال هاد لي فونكسيون بجوج قلنا اف جي هاد لي فونكسيون راه سون ديريفابل اون موان بي سور 4. هاد لي فونكسيون بجوج راه ديريفابل في موان بي سور 4 اي قلنا اف بريم دو اكس. شنو هي اف بريم دو اكس؟ شنو هي لا ديريفي تاع هادي؟ لا ديريفي تاع الكوس هي موان سينوس. دوك عطينا هي موان دو سينوس دو اكس مزيان. هادشي غيعطينا بان اف بريم تاع موان بي سور 4 هي شحال؟ هي موان 2 فوا سينوس تاع موان بي سور 4. اشنو هي السينوس تاع موان بي سور 4؟ هي موان راسين دو 2 سور 2 دونك غتعطينا هذه موان 2. هذيك السينوس تاع موان بي سور 4 هي موان الراسين دو 2 سور 2 غتمشي للدو مع الدو والموان مع الموان غتبقى لنا هي راسين دو 2 دونك اف بريم تاع موان بي سور 4 هي راسين دو 2. واشنو عندنا عاوتاني اخر؟ اي اون عاوتاني جي بريم دو اكس. جي بريم دو اكس هي طونجونت هي لا ديريفي تاع طونجونت. لا ديريفي تاع طونجونت هي عندنا بجوج تاع الصيغ في واحد الطابلو هنا. هاي دونك اخر كاز لا ديريفي تاع طونجونت هي واحد هي 1 بلس طونجونت او كاري هي 1 بلس طونجونت او كاري. دونك هادشي غيعطينا بان جي بريم تاع موان بي سور 4 هي شنو؟ هي 1 بلس شنو؟ بلس طونجونت تاع موان بي سور 4 او كاري. جي بريم تاع موان بي سور 4 دونك هي 1 بلس هنا طونجونت تاع موان بي سور 4 هي موان زان. طونجونت تاع موان بي سور 4 هي موان زان وموان زان مع او كاري هي 1. دونك عطينا بان جي بريم تاع موان بي سور 4 هي 2. نعاود طونجونت تاع موان بي سور 4 هي شحال؟ هي 1. لا طونجونت تاع موان بي سور 4 هي موان زان. موان زان او كاري هي 1. 1 بلس 1 هي 2. اي اون عاوتاني غنمشي نرجع هاد لا ليميت كون اكس طونفير موان بي سور 4 تاع 2 كوس اكس موان راسين 2 تبعو شنو غندير على طونجونت دو اكس بلس 1. هادي هي لا ليميت كون اكس طونفير موان بي سور 4. اشنا هي 2 كوس اكس؟ هي اف دو اكس. اشنا هي الراسين دو 2؟ هي هاد الموان ها هي ليماج تاع موان بي سور 4 مزيان. اشنا هي الطونجونت؟ هي جي دو اكس. هاد الان هادي هي هاد الان هادي غنكتبها هي موان زان. هاد الموان الاولانيه ها هي. وشنو هي موان زان؟ راه هي جي تاع موان بي سور 4. مزيان شوفوا شنو غندير. هي اكس
اف دو اكس موان اف تاع موان بي سور 4. اشنو خصني باش نوصل لو نومبر ديريفي؟ خصني نقسم على اكس موان هاد العدد هذا، ولكن هذا ما عنديش قسمت عليه، خصني نضرب فيه. ها هو اكس موان بي سور 4 على شنو؟ وهذه غنخليها، هذه راه كاينه في المقام، انا غنحطها في المقام. جي دو اكس ردوا البال درت بليس، درت ودي فوا جي دو اكس موان جي تاع موان بي سور 4. شنو هي لا ليميت هذه؟ هذه هي لو نومبر ديريفي في موان بي سور 4، بمعنى اخر هي اف بريم تاع موان بي سور 4 فوا. وشنو هي لا ليميت هذه؟ انا راه بحال غنفرق لا ليميت. شنو هي لا ليميت هذه؟ غير هنا راه عندي المقلوب، بمعنى اخر هي على جي بريم تاع شنو؟ تاع موان بي سور 4. هاد القوس غير هنا مزيان. اشنو هي اف بريم؟ اشنو عندنا؟ عندي لا ليميت في موان بي سور 4 تاع اكس موان بي موان بي سور 4 على جي دو اكس. اشنو هي هذه؟ هي لانفيرس تاع جي بريم في موان بي سور 4. مزيان. اشنو هي هذه؟ راه حفايت حسبتها، هي راسين دو 2. وشنو هي هاد؟ هي 1 سور شنو هي هذه؟ هي 2. مزيان. هنا اشنو هي 2؟ راه هي راسين دو 2 فور راسين دو 2. غنختار الوحده غتبقى ليا هي 1 على الراسين دو 2. دونك هاد لا ليميت كامله راه كتساوي 1 على الراسين دو 2. دونك هذا ليميت اللي محطوطه لا ليميت 8 هي هذه، هي 1 على الراسين دو 2. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزارسيس 3. والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.